السلام عليكم يا شباب. في مثل عربي مشهور بيقول النصيحة بجمل، وأنا نصيحتي الليلة دي ببلاش يا جماعة. نصيحتي بتتناسب مع الوضع اللي نحن هسه حاليا فيه ده. بجد يا جماعة، حب اللي عندك عشان الدنيا ما تعلمك رجالة تحب اللي كان عندك. بالرغم من الظرف الصعب ده، أنا بقيت أقول الحمد لله، لأنه قبل أيام كنا شاعرين إنه الحياة ضيقة وصعبة والمعيشة يعني بجد بقت قاسية، لكن حاليا بنتمنى إنه نرجع لورا الظرف اللي كنا نحن فيه. عشان كده يا شباب، بس بأمل لو شكرتم حيزيدكم، بس بالأمل البسيط ده أشكر الله على الحاجة اللي انتوا فيها، قولوا الحمد لله، وكلكم ادعوا إنه السودان يعدي الأزمة.